العالمي. بدك تاخدي باي سعر هلا انا عم بحكي فيه، بدك تكوني عامله مشاركة ومأرجيتيني اياها على ال group، على اي صفحة، على اي شغله. طقم للعيد 3 قطع 45,000. هذا سنة سنتين 3 للعيد، من 6 اشهر للسنة ونص، قطعه بتاخذ العقل. هذا هي الوانه، تخيل 25,000. شهور السنة 25,000، 25,000، 4 قطع طقم، 4 قطع ب25,000. زي قطن وشورت كتان 25,000، 25,000، 25,000، 25,000. رول كتان 25,000، 25,000، 25,000، 4 قطع 25,000. قطن وبنتكور كتان من 4 ل 12 ب50,000. هي لون وهي لون وهي لون وهي لون وهي لون. بنطو رياضي 35,000. وهذا صدفة يعني مو على طول في منه. ماربيل سنة سنتين 3 4 25,000. ماربيل 3 قطع 75,000، 3 قطع 125,000. طقم ماربيل باربي 3 قطع 85,000. طقم مكسر 3 قطع 150,000. بنطلون مكسر قطعة ثقيلة وأخذي حقها 150,000. تنسل فستان ثقيل، شوفي الكروش تبعه ب125,000. هذا لون وهذا لون وهذا لون ب125,000. ب125,000. 125,000، هذا الحكي ب125,000. 25,000. اليوم يعني بيقول لك فستان بده يعمل لك هيك، شوفي الكلوشه شو عريضة، 125,000. والتقل والشغل والخياطه 125,000، 125,000. شوفي الفستان. هذا الفيديو طبعا يلي شاف هذا السعر بده يكون مشارك، ما له مشارك بتزيد اي قطعه 10,000. هلا حتى لو زادت 10,000 فهي ببلاش، وانا متحدي فيها كل شيء بياعين سبورات وكل شيء بياعين البسه. ابو باسم ال king وهو اللي اخترع هالقصة وبيضله ال king. والسلام عليكم.